الصالون اطقها واكسر راسها بعد الود ودي وديني الصالون مره ثانيه اكسر الصالون بعد باللي فيه يما لساني هطول هطول تحاشني قلت لسن عيني انا ديره في الطيبه وتعطيتك عن حقك حجج انت متى تتسمعين متى تصيرين مره تمشين وتطقين الناس ليش والله الله خلقني كذي خلاص ارضوا باللي الله كاتبه